السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مستمعي الكرام، نتمنى ان شاء الله تكون احوالكم طيبه. مبروك وبشركم، اللهم بارك لنا يا ربي في شعبان وبلغنا رمضان يا كريم. اذا ان شاء الله وصفه اليوم وفي اطار اننا كنبغيو شي حاجه، مثلا شي شهوات يكونوا جداد وشي شهوات رمضان ودور رمضان بطبيعه الحال. فاليوم جبت لكم واحد الوصفه رائعه اللي هي الجديد، هي انها تكون بيتزا ولكن تكون بالخضر. فاول شيء ان شاء الله هي العجين. فالعجين اللي درت هي العجين ديال العجينه القطنيه ديال وصفه اليوم كاب. غادي نخلي لكم ان شاء الله الفيديو، الناس اللي مازال ما عارفينش هذا العجين غادي نخلي لكم الفيديو في صندوق الوصف. ولاني درت منها شكيلات، هذا هو الشكل الخامس اللي غندير. اذا هنا خبيزات معمرين باشكال مختلفه. اذا هذا هو الشكل الخامس من العجينه القطنيه. اذا غتكون عباره ان شاء الله عن بيتزا هي عائليه كما كيبان لكم، وغادي تكون بالخضر. اذا الخضر، اذا هنا بالنسبه للعجين دابا تفهمنا عليها، بقات لنا هنا الخضر. فالخضر عندي هنا اولا، عندي هنا واحد لا كورجيت صغيره. اذا عندي هنا قرعه صغيره خضراء، عندي فلفله حمراء وفلفله صفراء، وعندي البروكولي اللي قطعت طريفات صغاورين كما تيبان لكم، غير واحد لي برونش صغار، واحد العريشات يكونوا صغيورين، وواحد البورو حتى هو غير البياض ديال البورو حتى هو قطعته طريفات صغار، وعندي جوج ديال الجزر اللي بشرت يكون بشورين بحكاكه غليظه. اذا هادشي اللي كاين. اذا هادشي كله صوبته. اذا هنا بالنسبه للكورجيت هي مقطعه دي غونديل، وبالنسبه للفلفله اما تقطعوها دي غونديل اما نص، ما كتقطعوها النص وكديروا دي غونديل هكا، نص غونديل كما بغيتو. اذا هذا هو الشكل. وبالنسبه للبروكولي لانه هو خصو يكونوا صغار بزاف، هاد لي برونش هادو ما يكونوش كبار. اذا ملي كنغسل كلشي وكنقطعهم، اشنو كندير؟ كنشد الماء، واحد لا كاسرول، واحد الكاسرول اللي كيكون فيها الماء طايب مزيان بحال غنعمر اتاي، وكيكون مملح، تندير فيه خياس ديال الملحه، وكنشد هاد الخضر كلهم تنديرو في هذيك لا كاسرول. كنحسب 2 دقائق وكنطفي عليها وكنديرها في هاد الشبكه هادي لو باسوار، كلها نديرها في الشبكه اللي با، وكنشدها كنخويها فيها، وكنشد الماء بارد وكنخوي عليها ماء بارد، وكنخليها حتى كتصفى. داكشي علاش خليتها في هاد الصفايه، باش تصفات ليا الماء مزيان ما يبقاش فيها الماء. اذا هذا بالنسبه للخضر. بالنسبه للصلصه اللي غادي ندير ليها، هي كما تيبان لكم واحد الصلصه اللي هي كتجي غزاله زويونه بزاف. اذا هنا بالنسبه للصلصه غادي ناخذ كاس ديال العنبه ديال الحليب بارد، ونص كاس ديال نص كاس ديال العلبه حتى هو مملوء بالماء بارد، وكنديروا في واحد الكاسرونه وكندير عليهم 2 معالق ونص ديال المايزينا، وكنخلطهم هكا على نار هادئه حتى انه كيتغلى. ملي كتغلى صافي كنطفي عليها. كندير شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، وشويه ديال البازيليك الا عندنا الحبق لو بازيليك، الا عندنا فريشيل الا كان خضر كنقطعوا طريفات صغار وكنديروه. كان عندنا غير هذاك اليابس كنديروه بحال ماشي مشكل. وكناخذ واحد المعلقه كبيره ديال الزعتر، اذا دو لوريغون حتى هي كنديرها في هذا الخليط هذا. وكندير فيها الفرماج. عندي الفرماج اللي كندير الكميه كاملها اللي كندير في هاد البيتزا هذا هي عندي 180 غرام. اذا النص كنشدو كنديرو في هاد الصلصه. ملي كنحيدها على النار عاد قلنا كنديرو فيها الفرماج، عاد كنديرو فيها الحبق، وكندير فيها الزعتر، المليحه، البزار، وكندير فيها داك الفرماج دو غريير كنديرو فيها الفرماج المهم غابي اللي بغيتو. وعاد كنخلط مزيان وكلشي كيتجانس، وتتعطيني هاد الصلصه اللي كتجي رائعه في الصراحه في المذاق، غزاله بزاف. وهنا هذاك نص الكميه ديال الفرماج كنخليها بهذا الشكل هذا، لان غادي منين غادي نصاوب البيتزا ديالي غادي نديرها من الفوق منها. اذا نبداو على بركه الله، فسهله. اذا هنا هذه العجينه ديالي كما بينت لكم في الفيديو، ملي كتخمر كنخوي منها الهواء، ودرتها في هذه اللاطه هذه، سرحتها مزيان. و كنسرحوها، اما كتاخذوا الزبده وكدهنوها مزيان وكتسرحوها، اما سرحتها في واحد المنديل، ومن بعد عاد درت لو بابي سولفيريزي وكملت ليها، طرقتها هنا مزيان، سرحتها مزيان. اذا دابا راني درت الفرن كيسخن. غديروا الفرن على 210 درجه، حتى 220 ماشي اشكال، 210 بركه باش يسخن مزيان. وعاد غادي ندير فيه اللاطه ديالي. اذا نبداو على بركه الله. بسم الله. اول شيء غادي نديرو هي هاد الخضره ديالي، غادي نفرشها هنا مزيان على
البيتزا بهذا الشكل هذا. فالالوان سبحان الله العظيم كتعطي واحد اللون غزال لهاد الخضر، لانهم غير 2 دقائق باش اللي دوزتهم في الماء طايب. درنا ملح ومن بعد كنديروا لهم الماء بارد، فكيعطيهم واحد لا كولور. هذاك الماء بارد باش كنديروا كيعطيهم واحد لي كولور، تيبقاو في لي كولور ديالهم غزالين وزويونين. اذا هنا كنحاولوا اننا نوزعوهم على جميع البيتزا باش تجي عامره بهذا الشكل هذا. اذا اوب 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 بهذا الشكل هذا. ومن بعد كناخذ هاد الصلصه ديالي وكنخويها على هاد الخضر بهذا الشكل هذا. نخويها في جميع الاماكن باش كلشي ياخذ الحق ديالو. هوب، هذه كتجي غزاله في الصراحه، كتجي زويونه بزاف. وهنا لان في رمضان ولا حتى من غير رمضان بعض المرات كناكلوا الاكلات وما تكونش فيهم الخضره، فاي حاجه نديروها تقدر تكون زوينه ولكن تكون فيها الخضر باش تكون عندنا الالياف الغذائيه. وتنوعوا واحد شويه، وتنوعوا دائما. العين كتبغي دائما الجديد وكتبغي شي حاجه اللي هي جميله جدا. فهذه هي الوصفه ديال اليوم. اذا كما تيبان لكم كيجي بهذا الشكل هذا، كتجي الالوان غزالين زويونين بزاف. وغيبقى ليا الفرماج. اذا هنا لو غريير فرماج غابي، وغادي نزيدو هنا بهذا الشكل هذا. اذا النتيجه النهائيه قبل ما ندخل الفرن كتجي بهذا الشكل هذا. كيجيو الالوان غزالين زويونين البنات، كتعرفوني مع الخضر كيعجبوني الخضر بزاف. اذا هنا والالوان وكل شيء. اذا هنا دابا كنت شعلت الفران قبل. اذا غادي نديرو 15 دقيقه 210 درجه راه سخون. كنعرفوا البيتزا كتبغي الفران يكون سخون. اذا مادام ان فيها الخضر فغادي ندخلها ربع ساعه 210 درجه حتى المهم دوز ربع ساعه. وغادي نقص ونخليها 150 درجه باش طيب على خاطرها، تكمل طيبه على خاطرها. ونخليها غير ثلث ساعه بحال هكا، ثلث ساعه على 150 درجه باش تكمل الطيب ديالها. نتلاقاو ان شاء الله مع النتيجه النهائيه. اذا مشاهدينا الكرام، النتيجه ديال البيتزا ديالنا ديال الخضر كتجي بهذا الشكل هذا. كتجي غزاله وكتجي رطبه وكتجي زويونه. اذا نتمنى ان شاء الله الوصفه ديال اليوم البيتزا بالخضر انها تنال اعجابكم. ونتمنى ان شاء الله نتلاقاو في فرصه قادمه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.